سلام، معكم نورس كيتشن. الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة، ما تنساوش تشاركوا فيها وتضغطوا على الزر باش يوصلكم جديد ديال الوصفات. اليوم جيت نشارك معكم وصفه اللي غادي تحتاجوها ان شاء الله في الشهر الكريم، وصفه اللي كنشريوها غالية alors que هي قادرين نحضروها بدون مواد حافظه، اللي هي الخضر المجففه اللي كتنفعكم بزاف في التزيين ديال الاطباق ديالكم ديال المملحات. تبعوا معايا طريقه التحضير اللي هي جد جد سهله. اول حاجة غنحتاجو اللي هي هاد الخضر، قرعه، خيزو وبسباسه وواحد شوية ديال الكرومب. كناخذوا هاد الخضر كلها اللي كنحاولوا نقطعوها قطع كبيرة حيت من بعد غادي نميكسيوها. Donc كناخذوا الخضر، كنبداو نقطعوا فيها قطع كبيرة كما قلت لكم. هنا درت البسباس. بالنسبة للخضر ديروا غير حاجة حاجة من كل خضره، حيت déjà كتخرج كمية، حتى نساليوها عاد نعاودو نديروها. من الاحسن باش تبقى محافظة على المذاقات ديالها. من بعد ما كنحاولوا نقطعوا هذاك الشيء كامل ديال الخضرة اللي عندنا، كنديروها في mixeur ولا في الروبو ديالكم ولا Thermomix اللي عندكم، خدموا به وكتحاولوا طحنوها قطع رقيقه، ما تكونش كبيرة بزاف كما كتشوفوا معايا. تقدروا هنا ديروا كل خضرة بوحديتها باش ما تجيكمش صعيبه، كيف ما تقدروا تخلطوا كلشي في حالي، ديروه في كلشي في مرة واحدة وتهناو. كنزيدوا عليها قبيطه ديال الربيع هي صغيرة ديال المعدنوس وقبيطه صغيرة ديال الوراق ديال البسباس. ملي غتشريو البسباس راه كيكون فيه الوراق، ولا غتقولوها الخضار ديالكم يعطيكم دوك الوراق ديال البسباس، راه كيكونوا حتى كيتباعوا. من بعد كنحاولوا اننا نطحنوها كيف ما كتشوفوا معايا. ضروري ما القطع ما تكونش كبيرة بزاف باش ما تاخذش معنا الوقت بزاف في الفران. من بعد ما كنطحنوا المكونات، الا بانوا لكم كثار وما طحنوش لكم، حاولوا ديروا كمية بكمية بشوية بشوية حتى كنحصلوا على هذه النتيجه. من بعد كنديروها في صينية ديال الفرن وكندخلوها الفران، كنكونوا سخناه قبل على 180 درجه. Une fois كندخلوها كنهبطوه على 150 160 درجه وكنشعلوا عليه من الفوق ومن التحت، وكيبقى كل واحد والفرن ديالو، وكنبقاو نقابلوها. من بعد ما كنديروها في صينية الفرن كنحاولوا نسرحوها بهذا الشكل. ضروري تكون مسرحه، ما تكونش شي على شي، باش تكون ورقة واحدة وفي التحمار ديالها والتنشاف ديالها تحمر بالزربه، ما تاخذش معكم وقت كبير. كنبقاو مرة مرة نقلبوها حتى كنحصلوا على هذه النتيجه. ما كنديروهاش وكنساوها، غادي تحرق لكم. ضروري مرة مرة تخرجوها وتبداو تقلبوا فيها حتى تحصلوا على هذه النتيجه. ولا ملي تكونوا كطيبوه في الفران وتساليو منه، ديروا اللاطه ديالكم في الفرن وخليوها غير وانتم طافيين عليه. كنبقاو دايرينها على عافية مهيله حتى هكا كتوجد معانا، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. Vraiment كتكون حل خطير ورائع باش تزينوا المملحات ديالكم بلا ما تحتاجوا تخرجوا تشريو هاد الخضر المجففه اللي كيكون الثمن ديالها شي شوية طالع وما كيكونش في استطاعه بزاف ديال الناس. تقدروا توجدوها لراسكم وكتعرفوا شنو فيها، ما فيهاش مواد حافظه، كتعرفوا كل خضرة شنو دايرين فيها، كيف ما تقدروا تلينوها اكثر. جربوها وردوا عليا اخبار. بصحة وراحه.